النور، صباح الخير. كي صبحتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنديكم معايا لواحد البلاصة اللي كتعجبني بزاف، ضروري نمشي ليها. هي السوق الاسبوعي ديال هذه المدينة اللي انا فيها، فهو سوق زوين حقيقة، يعجبكم بزاف ان شاء الله. بقاو معايا غنوريكم شنو كيكون فيه. normalement انا ما كناخذش منه بزاف الحوايج، ولكن كيعجبني نمشي نجلس فيه، نجلس في القهوة ديالو، نفطر بها انا وراجلي ووليداتي. تقريبا ضروري كل الاربعاء ان شاء الله، كل الاربعاء كنمشي ليه. فانا دابا غادي لواحد ال parc، شوفوا شحال زوين هاد ال parc هذا، عندنا كبير في هاد المدينة هادي، كيجيو الوليدات يلعبوا فيه. شفتوا اجواء الخريف شحال زوين، رائع رائع رائع. انا بعرف نشوف هذه هي المدينة ديالتي اللي كتشوفوا شحال زوينة. انا كنظن هي احسن مدينة كاينه في الطاليان كاملة. كل واحد تيكون مغروم بالمدينة ديالته، سبحان الله العظيم. كتعجبني بزاف حقاش نقية وزوينه وكلشي فيها، كلشي قريب، كلشي زوين. هاكا تيكون هذا هو اللي جا جديد، كيجيب حوايجات زوينين. خليه القهوة ديالنا، ضروري ما نشربو القهوة ديالنا. حنا نجلسو برا ماشي داخل. شوف فصل الخريف شحال زوين، رائع فصل الخريف. هو في الحقيقة كيجي فيه المرض وهداك la température كتولي تطلع وتهبط، ولكن في هاد المناظر كيكون زوينين بحال هكا. شفتو شحال زوين، رائع رائع. الشيشة ديالي راه كتلعب. شوفوا هنايا شنو كيديروا هنايا فاش كتجلسي في القهوة، في البار، يعني في القهوة عندنا حنايا البار كنقولوا ليه بار، حيت هنا كلشي طالع كيقولوا ليه بار. لا تسمعوا بار تحبوا شي حاجة اخرى. تيحطوا حتى الطبيسيل ديال الكلب وقرعه ديال الماء حداه، شتي، باش الا كان عندك الكلب ولا سميتو المش كيجي كتعطيه يشرب هنايا في هذا، كيحطوا قرعه حداه. شفتوا هاد الناس هادو كيرفقوا حتى بحيوانات، عساك بنادم. Tranquilla. شو الدويبه كتدير، شو الدويبه كتتشرب. انا خديت هادي كتعجبني، هاد التريتشينه هادي كتحمقني. هادي خديت latte macchiato، حليبه مخلطه بحليبه، حليبه مخلطه بقهوه. غادي ناخد كابوتشينو. شفتوا ديال مدينتي شحال زوينة، مدينتي زوينة وفطورها زوين، كلشي زوين فيها. ناخذ بطاطا وناكلوها، اللي كيبيعوا بها داكشي اللي كيكون. Sto facendo un vlog. Ma sei bello, un bell'uomo, dai. فهنا اللي زوين عندهم انهم كيبيعوا الدجاج حلال. Allora, gamberetti e totani. كيبيعوا حتى الدجاج حلال محمر حلال. هذا كيبيع الحلال، شفتوا؟ هو كاتب شهادة الحلال، واخا انه طالياني ولكن كيبيع هادشي حلال. شفتوا؟ بحال واحد ال marque ديال الدجاج ولات تقريبا حلال عندنا. Ok, una porzione di patatine. Grazie. 69. Sì, grazie. Buono. حنا السوق ديالنا دور وتسارى وفطر وكل توكل. Niente, niente. خليها خلاص مش راس. وهنايا سالينا الجولة ديالنا، ونتمنى انها تكون عجباتكم. وإلا كان عجبكم الفيديو ما تنساش انكم تشاركوا معايا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. كنموت عليكم، تهلاو في راسكم كامل، وما تنساوش خرجوا دوروا تساراو ونشطوا مع راسكم.